السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نكملوا لي زيكزيرسيس ديال الشيمي اون سوليسيون لا رياكتيفيتي موديل رياكتيفيتي شيميك. وصلنا ليكيليبر شابيتر ديال ليكيليبر دو بريسيبيتاسيون. دونك ليكزيرسيس 3. دونك هاد ليكزيرسيس 3 هو واحد ليكزيرسيس ديال اكزامان. دونك اكزيرسيس اللي زوين ومهم بزاف. دونك الا فهمتي هاد ليكزيرسيس صافي تقريبا فهمتي البرودوي سوليبيليتي والشابيتر كامل. دونك تبعوا معايا. دونك هاد ليكزيرسيس اكزيرسيس 3 اش كيقول لنا؟ كيقول لنا لو برودوي دو سوليبيليتي دو كرومات دارجون اللي هو هذا اللي هو Ag2 CrO4. هذا هو الكرومات دارجون. شنو هي اللي عطينا؟ قال لك 332 غرام بار مول. شنو هي اللي كتكون بالغرام بار مول؟ لا ماس مولير. دونك لا ماس مولير ديالو 332 غرام بار مول ايت ايغال. عطاونا البرودوي دو سوليبيليتي ديالو. دونك هادي شنو هي؟ هادي كا اس ديالو، يعني اوتوماتيكمون هذا راه سيل فيبل. ملي عطاوني كا اس راه واحد سيل فيبل. شنو جاو قالوا لينا هنايا؟ قال لك كالكولي او مول بار لتر لا سوليبيليتي ديالو ياك اي اون غرام بار لتر، يعني لا سوليبيليتي مولير العاديه او لا سوليبيليتي ماسيك. راه بحال شنو هي لا سوليبيليتي؟ راه كونسونطراسيون. دونك لا كونسونطراسيون مولير اي لا كونسونطراسيون ماسيك. دونك نبداو بعدا نشوفوا لا سوليبيليتي مولير عاديه. دونك هاد الكرومات دارجون شنو هو؟ كنصايبوا ليه لا رياكسيون ديالو Ag2 CrO4 ملي غيديسوسيا. دونك حنا هضرنا على Ag قلنا هو 2 Ag بلس Cr كرومات ديما كتكون عندها 2 موان. هادي في هادي خاصها تساوي هادي في هادي. دونك 2 بلس و 2 موان اللي راه نوتر. دونك هنا الا كانت عندنا واحد سي زيرو هنا زيرو هنا زيرو، هنا سي زيرو ا ليكيليبر اللي هي اس لا كونسونطراسيون ماكسيمال ا ليكيليبر هي لا سوليبيليتي. دونك هنا 2 بلس 2 اس اللي هي 2 اس، وهنا اش وهنا هي اس. دونك كا اس شنو غتكون عندنا؟ كا اس هي البرودوي دو سوليبيليتي. اش كتساوي؟ هي لا كونسونطراسيون ديال Ag بلس ا ليكيليبر او كاري fois la concentration de chromate CrO4 de moins à la puissance 1 à l'équilibre. شحال عندي هنايا 2s au carré fois s اللي هي 4 s أس 3. متفقين؟ دوك من هنا نقدروا نجبدوا لا سوليبيليتي مولير ديالو. شنو هي لا سوليبيليتي؟ هي غاسين من الرتبة 3 ديال كا اس. حساب هاهي كا اس على 4. دونك وغنلقاو لا سوليبيليتي اللي هي لا غاسين ديال اش. شحال عندنا هنايا؟ كا اس هي 3 في 10 أس ناقص 12 على شحال؟ على 4. نهضر من الرتبة 3 ديالها. دونك نديرو ابليكاسيون نيميريك غاسين دوك هنا ناقص 12 ردو معايا البال على 4. دونك حسبناها لقيناها هي 9.08 في 10 أس ناقص 5 مول بار لتر. هذه هي لا سوليبيليتي اش لا سوليبيليتي مولير ديالنا. شنو هي لا غولاسيون اونتر لا سوليبيليتي مولير اي لا سوليبيليتي ماسيك؟ سهله. دونك هذه شنو هي؟ غتكون بالمول بار لتر. خذ بغويون سيبوزي انك نسيتي العلاقه بين لا كونسونطراسيون ماسيك اي لا كونسونطراسيون مولير. شنو هي لا كونسونطراسيون ماسيك؟ سي هي اش. شنو هي لا كونسونطراسيون مولير؟ ياك دونك هي اش؟ هي ان على في ياك اللي هي شنو هو النومبر دو مول؟ هو لا ماس على لا ماس مولير فوا اش فوا 1 سور في. دونك ان عوضناها بام على ام. دونك شنو هي هاد لا ماس؟ سي 1 على ام فوا لا ماس على لو فوليم. دونك هذه هي لا كونسونطراسيون سي ام لا كونسونطراسيون ماسيك. دونك لا كونسونطراسيون مولير كتساوي 1 على ام فوا لا كونسونطراسيون ماسيك. لا سوليبيليتي راه هي غير كونسونطراسيون، غير هي كونسونطراسيون ا ليكيليبر. دونك اس اش كتساوي 1 على ام فوا اس ام
دونك اس ام هي لا كونسونطراسيون ماسيك. دونك شنو كنعرفو حنايا؟ اس قلنا هي 1 على ام فوا لا سوليبيليتي ماسيك. دونك سو كي امبليك ان لا سوليبيليتي ماسيك شناهي؟ هي لا ماس مولير فوا لا سوليبيليتي مولير. وغتأكد من لي زونيتي. دونك شحال قالوا لينا هنايا؟ 332 فوا اش فوا 9.08 فوا 10 موان 5. لاحظوا معايا هادي باش هادي بالغرام بار مول، غرام في المول موان زان، وهادي مول في الليتر موان زان. دونك ملي غتمشي مول مع مول غتبقى غرام بار ليتر اللي هي لا كونسونطراسيون اش، اللي هي لا كونسونطراسيون ماسيك، اللي هي لا سوليبيليتي ماسيك. دونك انا ديجا عندي غنضربها في 332 وغادي نلقى اللي هي 0.030. دونك لا سوليبيليتي ماسيك هي 0.030. باش دخلنا هنا بالغرام باغ اش باغ ليتر. احنا لقينا لا سوليبيليتي ديالنا اللي هي، ولكن في ليكزارسيس ما غنبقى نكمل، غنبقاو مكملين بلا سوليبيليتي مولير. متفقين؟ دونك احنا لقينا اش لا كيسيون 1 جاوبنا على لي سوليبيليتي. دونك لا كيسيون 2 شوفوا معايا لا كيسيون 2 شنو قال لك هنا. غيبان لينا بحال كيف درنا من قبل ليفي ديالاش في ليكزارسيس. ديما قلت لكم كل اكزارسيس غتزاد شي حاجه. دونك قال لك لا كونسونطراسيون اون ايون Hg plus dans une solution S quelconque. دونك عندي واحد لا سوليسيون S quelconque. هيا غنرسمو هنايا. دونك عندي واحد لا سوليسيون S quelconque. هاد لا سوليسيون S شنو فيه؟ هاد لا سوليسيون في S في Hg plus. ها هو قال لك لا كونسونطراسيون ديال Hg plus في اش؟ في Hg plus لي لا كونسونطراسيون ديالو شحال ديال Hg بليس في هذا. ديما حاولوا ملي تبغي تجاوب على لي زيكزارسيس ديال الشيمي اون سوليسيون حاول ترسم باش تفهم شنو وقع باش تقدر تجاوب باش يجيك الجواب. دونك ها هو قال لي واحد سوليسيون. دونك عندي واحد سوليسيون اش لا كونسونطراسيون ديال Hg بليس هي 10 موان 4 في واحد سوليسيون اللي فيه Hg. ياك ولا لا؟ يعني كاين ديجا Hg راه سي نورمال. هنا راه كاين واحد ليون اخر، كاين واحد كونتر ايون اللي هو النيجاتيف، حيت ما يمكنش هاد السوليسيون يكون بوزيتيف، لا خصو يكون نوتر. غير هو داك الليون نيجاتيف ما مهمش في هاد ليكزارسيس. علاش؟ حيت هاد Hg2 راه فيه Hg بليس هو اللي كيهمنا. اي ايون اخر من غير Hg و سي ار ما مهمش. دونك داكشي علاش ما نطقوش، قالوا لنا غير Hg بليس. ها هو Hg بليس. دونك شنو غادي نديرو حنايا؟ غادي قال لك هذا قال لك كالي لا ماس اش. شنو خاصو هاد Hg بليس باش يتبريسيبيتا، باش يتصايب لينا؟ دابا حنا ما غنطالقوش من هذا ونفكوه، لا. شوف السؤال شنو قال لك. قال لك كالكولي لا ماس مينيمال ديال اش؟ ديال ان ا 2. ردوا معايا البال، هاد ليكزارسيس راه صعيب. هاد ان ا 2 سي ار او 4. دونك ها هو واحد سيل جديد. فين هي كا اس ديالو؟ هذا ماشي هو هذا. دونك فين هي كا اس؟ ما كايناش. قلب ما كايناش. دونك اوتوماتيكمون هذا شنو قلنا عليه؟ راه سيل فوق. ما كايناش كا اس، راه هذا راه واحد سيل فوق. دونك قال لك كالكولي لا ماس مينيمال ديال اش؟ ديال هذا اللي هو شكون هو؟ ان ا 2 سي ار او 4. ياك؟ كو اش كو دوا اجوتي ان لتر دو سوليسيون، يعني في ديال السوليسيون هي 1 لتر. دونك باش نزيدوه هذا راه سوليد، شحال غنزيدو منه على اش؟ que doit ajouter un litre de solution pour que le chromate, le chromate d'argent commence à précipiter. يعني اشنا هو هذا؟ بما انه سيل فور وغادي ناجوتيو، شنو غادي يوقع لهاد السيل فور؟ نورمالمون راه سوليسيون ديالو، ياك ولا لا؟ راه غيكون في سوليسيون، يعني ما يمكنش نلوحو سوليد، يعني بحال غيكون في واحد سوليسيون. يعني شنو هو؟ يعني هذا راه توتالمون ديسوسي اللي هو جوج ان ا بلس، ياك؟ بلس سي ار او 4 موان. هذا كيتفك كليا. علاش؟ حيت سيل فوق، حيت في لي دوني هذا ما عاطينيش كا اس ديالو سيل فوق. يعني اش بغاو يقصدوا به دابا؟ تخيلوا معايا الا درنا واحد سي زيرو هنايا، شحال غيكون عندنا هنا؟ زيرو زيرو سي زيرو اش موان سي زيرو، يعني اليكيليبر شحال غيبقى لك؟ زيرو. غيتبقى هذا كليا توتالمون ديسوسي. غيتكون لي هنا دو سي زيرو وهنا سي زيرو. ها هو الهدف ديالي انا. شكون هو؟ هاد اج جي ملي غنحط مع هذا ها هو كاين هنا.
سي ار او 4 موان من غيتلاقى مع اش جي بلس، من غيتلاقى مع اش جي بلس اش غيصايبو هذا وهذا. دونك غنمشي في هاد لو سون صاي كومونس ا بريسيبيت، يعني هي اللحظه ديال ليكيليبر. دونك تبعوا معايا شنو قلنا هنايا. دونك هنايا قلنا انه عندنا اش، عندنا سي ار هذا هو اللي بغينا لا ماس ديالو، ولكن حنا نلقاو لا كونسونطراسيون، حيت لا لقيتي لا كونسونطراسيون ديال هذا راه اوتوماتيكمون تلقى لا كونسونطراسيون ديال لا ماس. دونك بحال غنبسط هادشي، شنو غيكون عندنا؟ ديجا كاين اش جي بلس ياك، شنو غادي نزيد عليه؟ غنزيد عليه سي ار او 4 موان. هادشي الخلاصه ديال هنايا. شكون هو اللي حنا الهدف ديالنا مع البرودوي دو سوليبيليتي ديال اللي عندنا حنا هو هذا ديال كرومات دارجون. دونك شنو غادي يوقع؟ قال لك لو كرومات دارجون، قال لنا واحد الكلمه كرومات دارجون كومونس ا بريسيبيتي ياك ولا لا؟ شنو كيعني الكرومات دارجون كومونس ا بريسيبيتي؟ شكون هو هذا الكرومات دارجون؟ هو اش جي 2 سي ار او 4 هذا كومونس ا بريسيبيتي. شنو كتعني؟ سو كي امبليك اش انه راه وصلتي في هاد لا رياكسيون انه اش جي غتقرا علينا بالمقلوب كومونس ا بريسيبيتي. دونك 2 اش جي بلس الا زدنا عليها سي ار او 4 2 موان شنو غتعطينا؟ غتعطينا اش جي 2 سي ار او 4. يعني اللحظه شنو كتعني هاد كلمه كومونس؟ كومونس يعني اللحظه اللي يلاه غيبدا فيها. شنو هي اللحظه اللي غيبقى يلاه غيبدا فيها؟ يعني اول كريستو، اول نقطه ديال السوليد. يعني كتعني اننا في ليكيليبر. كومونس ا بريسيبيتي يعني اللحظه ا ليكيليبر. يعني اش؟ يعني راه وصلت للبرودوي سوليبيليتي كا اس. يعني في هذه اللحظه كومونس ا بريسيبيتي يعني كتعني ان كا اس راه هي البرودوي دو كونسونطراسيون ديال هادو. يعني اش جي اش جي بلس عفوا هنايا اش جي بلس او كاري فوا لا كونسونطراسيون ديال سي ار او 4 2 موان اس واحد. دونك هادي ا ليكيليبر، هادي ا ليكيليبر. يعني اللي كاينين يعني باش يصايبوا لي البريسيبيت يعني وصلت. ملي كيوصل هذا شنو هو البرودوي دو كونسونطراسيون. دونك كومونس ا بريسيبيتي كيعني البرودوي دو كونسونطراسيون ديالهم اللي قلنا في لا فيديو ديال الكور. البرودوي دو كونسونطراسيون ايغالا اش ايغالا كا اس. ومن هنا تقدر تحسب لا كونسونطراسيون ديال اي واحد. دونك شنو غيولي عندي كا اس اش كتساوي؟ ها لا كونسونطراسيون ديال اش جي بلس عطينا لينا شحال هي 10 موان 4 متفقين او كاري مع هاد الاو كاري هنا. وهاد لا كونسونطراسيون ديال سي ار او 4 2 موان ما عرفناهاش اللي هي سي زيرو، هي اللي كنقلبوا عليها شحال خاصانا لي نيسيسير. هاد سي زيرو ما عرفناش شحال غناجوتيو من هذا. دونك اللي غنسميوها سي زيرو. دونك 10 موان 4 او كاري اللي هي 10 موان 8 فوا هذيك لا كونسونطراسيون اللي كنقلبوا عليها سي زيرو. دونك سي زيرو اش كتساوي؟ هي كا اس سور 10 موان 8. كا اس ديالنا ها هي عندنا ديجا كا اس ديال اش؟ ديال اش جي سي ار 2 هذا اللي هي 3 فوا 10 موان 12 سور 10 موان 8. يعني هي اش؟ هي 3 فوا 10 موان 4 مول بار لتر. شنو لقيت انايا؟ لقيت لا كونسونطراسيون ديال اش؟ لقيت لا كونسونطراسيون ديال سي ار او 4 2 موان. لاحظوا معايا راه اكزاكتومون هي لا كونسونطراسيون ديال هذا. هي سي زيرو راه توتالمون ديسوسي ياك ولا لا؟ ولكن حنا هذا راه سوليد بغينا لا ماس ديالو. عارفين العلاقه النومبر دو مول ديال اش؟ نومبر دو مول ديال هاد السي ديال ان عفوا ديال ان ا 2 سي ار او 4 هي اش؟ هي لا ماس حيت سوليد على لا ماس مولير ديالو ياك ولا لا؟ ولا درناه في سوليسيون شنو غتساوي؟ هي اش؟ هي سي شحال سي زيرو ديالو فوا في شحال فوليم هو 1 لتر. في ديال السوليسيون هو 1 لتر. ومن هنا غتجبد لا ماس. دونك لا ماس ديال اش؟ ديال ان ا 2 سي ار او 4 راه هي اش؟ هي لا ماس مولير ديالو ديال ان ا 2 سي ار او 4 فوا سي زيرو لا كونسونطراسيون ديالو اللي جبناها ابارتير مناش؟ من لا كونسونطراسيون ديال سي ار او 4 حيت هادي راه هي هادي حيت سيل فور ما عمرهم يخلطوا لك دو سيل فيبل، ديما واحد فور مع واحد كيعطيك ليون فوا اش
fois la concentration C0 اللي حسبنا fois le volume total ولا volume ديال داك اللي هو 1 لتر. ها هو الفي كتساوي 1 لتر. دونك هنا شنو هو بقى خاصنا؟ بقى خاصنا غير اش؟ غير لا ماس مولير. ها هما في لي دوني شنو عاطينا؟ عاطينا لي ماس ديال كل واحد. دونك جوج فوا لا ماس مولير ديال ان ا هي 23 بلس لا ماس مولير ديال سي ار هي 52 ياك، بلس 4 فوا لا ماس مولير ديال الاكسجين. معروفه لا ماس مولير ديال الاكسجين هي 16 مضروبه في سي زيرو، وغنلقاو لا ماس. هادي باش هادي بالغرام بغرام بار مول، هادي مول بار لتر، غتمشي مول مع مول وغتمشي لتر غتبقى بالغرام. دونك ديما فيريفيو لي زينيتي. دونك انا غادي نحسبها، دي جوج في 23 زائد 52 زائد 4 في 16. دونك هذا راه اكزرسيس زوين خصك تعاودو بزاف د المرات بحال هكا. هادو هما لي زيكزامان كيفاش غيكونوا. دونك لا كونسونطراسيون شحال لقيناها؟ لا كونسونطراسيون هاهي هي 3 فوا 10 موان 4. دونك هاهي 0,0 اش 48 غرام. تقدر تضربها 1000 وتعطيها لهم بالميني غرام. دونك ام تساوي 48.6 ميلي غرام. دونك هذه لا كيسيون الاولانيه. دونك شحال لا ماس اللي نقدروا اش ناجوتيو. دونك لاحظوا معايا قال لك لا ماس مينيمال. كلمه مينيمال راه هي اللي قصدنا بها اش، يعني اقل حاجه. حيت الا زدتي، علاش قالوا مينيمال؟ الا زدتي كثر من هادشي غديباسي ليكيليبر. يعني شنو غيوقع؟ غيبقى لك البريسيبيتي ما استفدتي والو. يعني مينيمال اللي هي اوتوماتيكمون غطيحنا فين؟ غطيحنا فاش؟ في ليكيليبر. يعني غنطيحوا فاش؟ في اللحظه ديال ليكيليبر. يعني كا اس كتساوي البرودوي دو كونسونطراسيون. دونك غادي ندوزو لا كيسيون 3. دونك لا كيسيون 3 شنو كتقول لنا؟ قال لك كيلي لا ماس ديال نيترات دارجون. دونك ها هو عاوتاني شنو تزادنا؟ نيترات دارجون. ها هو سيل جديد ما قالوش لك سميتو. فوتيل اجوتي ا 1 لتر. شنو هي هاد النيترات دارجون؟ لارجون هو اج جي، نيترات هي ان او 3 موان اللي قلت في الكور الاول. دونك هو اج جي ان او 3. هذا هو النيترات دارجون، راه سوليد ياك. واش عاطينا اش البرودوي سوليبيليتي ديالو؟ لا، واحد اللي عاطينا هو هذا لو كرومات دارجون ماشي النيترات دارجون. دونك هذا راه في هذه الحاله ديالنا راه كيفاش داير؟ راه سيل فور، يعني راه توتالمون ديسوسي. متفقين؟ يعني الا درناه في الماء راه غيولي اج جي بلس او ان او اش ان او 3 موان. دونك قال لك شحال ديال لا ماس ديالو لانكوني هو لا ماس ديال هذا ديال اج جي ان او 3. راه نفس البرانسيپ ديال لا كيسيون اللي قبل، غير هو مبدلين لي دوني مبدلين. قال لك faut l'ajouter à une solution saturée. Donc, solution saturée de chromate d'argent. شنو هي solution saturée de chromate d'argent؟ Donc, هذا هو الكرومات d'argent. شنو غيكون فيه؟ غتكون فيه جوج Hg+، يعني فيه Hg+، وفيه CrO4H2-. ياك؟ دونك شنو غندير انايا؟ هذا سوليسيون ساتوري. سوليسيون ساتوري يعني البرودوي د سوليبيليتي اش كيساوي؟ هو البرودوي د كونسونطراسيون. يعني في اللحظه ديال اش؟ ديال الساتوراسيون. يعني عندي اس لا كونسونطراسيون راه هي اش؟ هي اس. لا كونسونطراسيون ديال هادو هي اس. يعني عندي لا كونسونطراسيون هي اللحظه اللي لا كونسونطراسيون كتساوي فيها لا سوليبيليتي. ياك ولا لا؟ اللي هي ديالو اس، اللي هي شحال قلنا؟ راه هي حسبناها في لا كيسيون الاولانيه ولقيناها 9 فاصله. هاهي في لا كيسيون 1 لقينا هي لا سوليبيليتي ديال سوليسيون ساتوري ديالنا هي 2.45 في 10 أس ناقص. ماشي هي هادي. دونك فين هو لا كيسيون اللي قبل؟
دونك لقيناها 9 لا بقيت عاقل 9 فاصلة شي حاجه. المهم تنوصل لها. دونك لا سوليبيليتي ديال هذا هي لا كيسيون هي اللي لقيناها في لا كيسيون اش في لا كيسيون 1. دونك شنو قلنا عندنا هنايا؟ ها هي 9.08 في 10 أس ناقص 9.08 في 10 أس ناقص 5. ولكن هنا شنو غندير؟ غنزيد عليه. دونك بحال ها هو سوليسيون ساتوري وغنزيدو عليه اش؟ وغنزيدو عليه هذا نيترات تاعو اللي هي AgNO3. يعني شنو كنقصد بغا نزيد عليه AgNO3؟ سي الفور يعني غنزيد عليه Ag بلس و NO3 موان. NO3 موان ما عنده حتى علاقه ياك ولا لا؟ مي ها هو Ag، شوفوا معايا AgNO3 الا درناه في الماء يعطينا Ag بلس NO3 موان. متفقين ولا لا؟ دونك سي زيرو هنايا 0 0 هذا سي الفور. هنا ما غيبقى والو، غيولي هنا سي زيرو غيولي هنا سي زيرو. هذا هو الهدف ديالنا. دونك هاد Ag بلس عنده واحد لا كونسونطراسيون سي زيرو هي اللي غناجوتيها، غتزاد على هذه اللي كانت انيسيالمون اللي هي في لا سوليبيليتي. قال لك شحال لا ماس اللي غنزيدو، يعني شحال لا كونسونطراسيون. الا عرفتي نفس القضيه اللي درنا في لا كيسيون اللي قبل، الا عرفتي لا كونسونطراسيون اوتوماتيكمون تعرف لا ماس. دونك شحال غنزيدو لا ماس اللي غنزيدو من هذا باش اش بوغ اش ديفيزي سا سوليبيليتي ديال هذا لو ديرني باغ اش باغ 1000. يعني غتولي لا نوفيل كونسونطر سوليبيليتي اللي غتولي ديال هذا لا سوليبيليتي ديال هذا اللي كانت عندنا هي هذيك اس اللي كانت على 1000. يعني هي لا سوليبيليتي القديمه اللي لقيتي في لا كيسيون عاديه دون لو بيور بغيتيها تقسم لك على 1000. شنو هي هذه على 1000؟ يعني هي 9.08 فوا 10 موان 2 مول بار لتر. دابا بحال عطاوني النوفيل سوليبيليتي جديده اس بريم وقال لك شحال لا ماس، حيت ملي غناجوتي دابا انا عندي واحد ليكيليبر. هو هذا ليكيليبر اللي عندنا Ag 2 CrO4. هذا هو ليكزيرسيس ديالنا السي اللي خدامين عليه، هو جوج Ag بلس اش CrO4 2 موان. يعني في هذا ليكيليبر العادي راه لا سوليبيليتي هي اس. ملي غتاجوتي عليه شي حاجه كتسمى درتي بيرتيرباسيون ديال واحد ليكيليبر، ولا درتي لا ريبتور ديكيليبر، يعني خسرتي هذاك ليكيليبر، غادي تهرس ليكيليبر، غادي تعاود تعازيله من الاول. علاش؟ حيت انيسيالمون كاين شحال كاين؟ ها هو Ag بلس انيسيالمون شحال كاين؟ واحد سي زيرو انيسيالمون ديالو، هي هذه اللي كنقلبوا عليها. هنا زيرو هنا هنا هذيك سي زيرو ديالنا. يعني نورمالمون هنا حيت سميناه هنا سي زيرو، دونك هنا نسميوها مثلا لا كونسونطراسيون انيسيال ولا اي حاجه. هادي نوطاسيون. دونك هذيك لا كونسونطراسيون اللي كنقلبوا عليها ديال Ag بلس انيسيال. عندك شي واحد يضربها فوا 2؟ لا، هادي راه لي كويفيسيون حتى كتبدا لا رياكسيون هادي في تي ايكال زيرو. يعني كان عندنا ليكيليبر غيعاود ليكيليبر من الاول. علاش؟ حيت اجوتينا Ag بلس. شنو غادي يولي عندنا هنايا؟ غتولي عندنا في لانستون تي في ليكيليبر هي هذيك ا موان اس بريم جديده. هنا اش غيولي عندنا؟ سي زيرو بلس 2 فوا. هنا حتى كديكلونشا لي رياكسيون عاد كيبداو خدامين لي كويفيسيون ستوكيوميتريك اس بريم، وهنا غتكون عندنا اس بريم. لاحظ انه وقع لي واحد الغيبتور ديال ديال ليكيليبر. كون ما كانتش هاد سي زيرو غتكون هي نفسها القوانين، ولكن شكون يخلاها انها تبدل؟ هو انه كاين هذا ملي غنلوح هذا غيتعاود يتخلط هذاك الشيء وتعاود تصايب لا رياكسيون. دونك اش غتكون عندنا KS هي نفسها كنا كتعلق فقط بلا طومبيراتور، هي لا كونسونطراسيون ديال Ag بلس او كاري فوا لا كونسونطراسيون ديال ديال CrO4 2 موان أس واحد. ياك ولا لا؟ شحال هادي؟ هي سي زيرو بلس 2 اس بريم فوا اس بريم. متفقين؟ شكون هو الانكوني ديالنا؟ هو سي زيرو. لاحظ انه بحال رجعنا لافي ديال واحد ليون كومان، يعني غيكون ديجا Ag بلس عنده جوج المصادر، غيجي من التفكك ديال السيل وغيجي انيسيالمون هذا اللي كان غتحطهم غيجي من هذاك السيل فور. دونك سي نورمال هذيك اللي غتكون سي زيرو، هاد سي زيرو غتكون اكبر بكثير من هاد اس بريم. شحال كانت عندنا حنا اس؟ 9 في 10 أس ناقص 5. دونك هنايا ردوا معايا البال، راه نسيت واحد، نسينا او كاري. دونك راه سي 0 بلس 2 اس بريم الكل او كاري Ag او كاري.
دونك لانكوني ديالنا كيف قلنا هو سي زيرو. دونك غنحاولوا نجبدوا سي زيرو. لاحظوا معايا دائما انه اس بريم شحال لقيناها اس بريم راه 10 موان 8 شي حاجه اللي صغيره بزاف ياك. دونك راه اوتوماتيكمون سي زيرو راه اكبر بكثير من اس بريم، يعني راه غنيجليجيو. واش غيولي عندنا كا اس كتساوي سي زيرو او كاري فوا اس بريم، سو كي امبليك ان سي زيرو او كاري شنو هو كا اس سور اس بريم. دونك سي زيرو شنو هو لو راسين ديال كا اس سور اس بريم. كا اس هي 3 في 10 أس ناقص 12 على اس بريم اللي هي 9.08 في 10 أس ناقص 8. وغادي نلقاو الكونسونطراسيون ديالنا سي زيرو. دونك هي لا راسين ديال 3 في 10 أس ناقص 12 على 9.08 في 10 أس ناقص 8 اللي هي 5.75 فوا 10 موان 3 مول بار لتر. دونك شنو قلنا؟ هذه اللي لقينا شناهي؟ اللي هي لا كونسونطراسيون ديالاش. لاحظوا معايا انا راه كنت حسبتها هنايا ولكن غلطت في الاوكاري، نسيت هاد الاوكاري. دونك خصنا نعاود الحساب. علاش؟ حيت ناسي الاوكاري. دونك هاد سي زيرو شكون هو اش هو لا كونسونطراسيون ديال اش اللي حسبنا حنايا. سي زيرو هي لا كونسونطراسيون ديال اش جي ان او 3 هي لا كونسونطراسيون ديال اش جي بلس اش à l'équilibre. Donc la concentration de HG plus initiale اللي هي اش؟ اللي هي سي زيرو اللي هي initiale اللي هي سي زيرو اللي هي لا كونسونطراسيون ديال سي زيرو هي لا كونسونطراسيون ديال ان او 3 موان اللي هي هادي اش جي ان او 3. دونك هي 5.75 فوا 10 موان 3. شنو باغي انايا؟ راه كنعرف انه النومبر دو مول شنو هو لا ماس ديال اش جي ان او 3 على لا ماس مولير ديال اش جي ان او 3 اللي كيساوي لا كونسونطراسيون. شحال لا كونسونطراسيون ديالو؟ سي زيرو فوا لو فوليم اللي هو 1 لتر اللي قالوا لينا. دونك سو كي امبليك ان لا ماس ديال اش جي ان او 3 اللي خاصنا هي اش؟ هي هادي في هادي، هي لا ماس مولير ديال اش جي ان او 3 فوا سي زيرو فوا في زيرو. دونك سو كي امبليك انه اش؟ ان لا ماس ديالنا كتساوي لا ماس ديال هذا هي لا ماس ديال اش جي. لا ماس راه عطينا لينا في لي دوني لا ماس ديال اش جي مولير ديالو هي 108 بلس لا ماس ديال الازوت 14 بلس لا ماس ديال اش؟ لا ماس ديال الاكسجين 3 في 16 تساوي ومضروبه في سي زيرو اللي هي 5.75 فوا 10 موان 3. دونك كالكيلاتريس وغنلقاو لا ماس. و لا كيسيون 4 راه نفسها بحال لا كيسيون 3. دونك هذيك لا كيسيون 4 غتصايبوها بوحدكم وكتبوا لينا في لي كومونتير شحال خرجات لكم لا ماس. اللي فهم راه غادي يقدر يخرج لا كيسيون الاخرى 75 فوا 10 على بويسونس موان 3. دونك ها هي 0.97 غرام. نقدر نعطيها حتى بالميني غرام الا بغينا. دونك هي الفوليم هذا مول بار لتر، هذا غرام بار مول. دونك كتخرج لينا بالغرام. نفس الطريقه نعطيكم فكره على لا كيسيون 4. دونك لا كيسيون 4 شنو نفس القضيه. قالوا لينا شنو عندنا قال لك كاين لا ماس دو كرومات دو صوديوم. شنو هو كرومات هي سي ار او 4 2 موان. شحال خاصها 2 ديال ان. دونك هذا هو الكرومات دو صوديوم. كيفاش داير؟ راه واحد السيل لي فور. علاش؟ حيت ما عطينيش كا اس ديالو، ما عطينيش برودوي سوليبيليتي. دونك شنو غادي يعطينا هاد ان ا 2 سي ار او 4 نورمالمون راه هو 2 ان ا بلس سي ار او 4 2 موان. دونك شنو هو هنا الا درنا واحد سي زيرو تكون هنا 0 توتالمون ديسوسي. هنا تولي 2 سي زيرو. ها اللي كيهمني انا هو هذا، يعني لا كونسونطراسيون ديال سي ار او 4 راه هي لا كونسونط او 4 2 موان. دونك ها هو ليكيليبر اللي عندنا.
هذا هو ليكيليبر اللي كان. شنو كان عندي؟ كان عندي فيه اج جي بلس وكان مع سي ار او 4 2 موان اللي ا ليكيليبر اللي هي لا سوليبيليتي اكسيتيرا. دونك ملي غناجوتي هذا راه بحال اجوتيت لي اش؟ بحال اجوتيت سي ار او 4 2 موان، يعني غادي يوقع غيبتور ديال اش؟ ديال ليكيليبر، يعني غيتخسر هذاك ليكيليبر وغيعاود يتصايب بيكيليبر جديد. دونك اج جي 2 سي ار هو السوليد ديالنا، شنو غيولي؟ هو 2 اج جي بلس سي ار او 4 2 موان، بحال كيف درنا في الاول. هذا مثلا واحد لا كونسونطراسيون انيسيال هنا زيرو، ولكن هذا هو السي زيرو. ها هي انيسيالمون راه كاين سي زيرو، يعني هنا من غتكون عندنا اس بريم سي ا موان اس بريم، ما كيهمناش هذا حيت سوليد. دونك غتولي هنا 2 اس بريم، وهنا غتكون سي زيرو بلس اس بريم، والانكوني هو سي زيرو. دونك كومونس ا بريسيبيتي، يعني ا ليكيليبر ديالنا غتكون 2 اس بريم au carré fois C0 plus S prime. Ce qui implique أنه هنا راه ديما نيجليجابل. ها هي شنو غيبقى لينا؟ غنلقاو C0. دونك C0 هي اش؟ هي KS sur 4 S prime au carré. عندي S prime هي S على 1000، قالك بوغ ديفيزي غتعوض هنا وغتلقى C0. دونك عوضوا لنا هنايا وغتلقاو لينا سي زيرو، نفس اللي درنا في هاد لا كيسيون اللي قبل. نعوضو غنلقاو سي زيرو، ملي غنلقاو سي زيرو اشنو غنمشيو نديرو عاوتاني؟ دونك ملي غنلقاو سي زيرو هنايا ها هي هادي على هادي، غنلقى سي زيرو، غنمشي غنقول انه لا نومبر دو مول هي لا ماس على لا ماس مولار هي سي فوا في. دونك لا ماس هي سي فوا هادي، وغادي نلقى هذا. دونك خرجوا قول لي شحال غتخرج ليكم.